عليكم الإخوان الأخوات، أتمنى تكونوا بخير على خير. نكملوا في البروجي جيستيون كوميرسيال. غادي نشوفوا دابا on va faire la création d'un formulaire sous forme d'une liste ou le sous-formulaire على شكل liste هو le sous-formulaire détail de BC. alors détail de BC هو عندي ديجا هنا، يعني هو détail de bon de commande. دونك كيما غنوريكم هو عبارة على اون ليست اللي غيتسجل فيها لي زاشا ديال لي برودوي من عند لي فورنيسور او لي ديتاي ديال بون دو كوموند. دونك هو شبيه الفورمولار او سو فورمولار ديتاي دو ال، صافي انا هنا غادي يكون عنده ارتباط مع لا طابل ديتاي دو بي سي، وكذلك خصني نكالكولي لي مونطون pour le montant hors taxe, le montant TVA et le montant TTC. déjà حنا صايبنا موديل ديال détail de bon de livraison بالنسبة لي فونت المبيعات. دابا غنديرو لي زاشا. هذا سي ان سو فورمولير غنحتاجو من بعد في لاجو ديال بون دو كوموند. غنزيد شي بون دو كوموند جديد، يعني من غادي نشري ان برودوي ولا ان ارتيكل من عند فورنيسور، شنو هما لي ديتاي ديال هاد لاشا هذا، يعني تو سامبلومون ديتاي ديال لا كوموند فورنيسور. دونك غتسجل فيها لو نيميرو دو بي سي او الاي دي بي سي. ريفيرونس ارتيكل هذا ستان شون اللي غيكون عباره على اون ليست ديرولونت، دونك هي نفسها اللي غتكون فيها اون ليست. من غادي نختار ان شوا باغ اكزومبل غتلاحظوا حتى الديزينياسيون غتغير تلقائيا، هي تشونجات. هاد لو شون خصو يكون شون بروتيجي، يعني ما خصوش يكون عندي الحق نكتب فيه. انا واخا كنكليكي كيعطيني نفس الشيء بالنسبه لو شون طو تي في. بالنسبه للكونتيتي والبريور تاكس اللي عندهم الحق يسجلوا داكوغ يتعمروا. غنلغي بإيشاب باش نرجع للارتيكل اللي كان قبل. دونك على بركة الله غادي نصايبوا هاد الفورمولار هذا. سي تري سامبل باسكو هنا ديجا صايبنا هاد الفورمولار هذا في ديتاي دو بي ال. دونك غناخد الموديل هو نفسه وغادي نشونجي نكريلو غير لا روكيت ديالو، وغادي نشونجي كيلكو غادي نكوبي كولي لو سو فورمولار هذا اللي عندي سميتو ديتاي دو بي ال. الا لاحظتوا غادي نكوبي ونكولي بهذا الاسم اس اف ديتاي بي سي، يعني بون كوموند، يعني سو فورمولار ديتاي دو بون كوموند. وغادي يبقاو تقريبا نفس لي شون، اختلاف في لي شون بحال هنا رجع اي دي بي سي، وكذلك لي شون ديال لي بري و ديال كونتيتي، لان كاين الاسماء مختلفين. على بركه الله غادي نكريو هاد لو سو فورمولار هذا. دونك غادي نمشي لا باز دوني ديالي. بروميير شوز غندير هي غنكريلو لا روكيت ديالو. دونك انطلاقا من لونغلي كريي، je clique sur création de requête. غادي نختار جوج ديال لي طابل، لا طابل détail de BC. دونك هي ديجا عندي كليكي فيها دو فوا، و لا طابل ارتيكل كليكي فيها دو فوا. دونك لي شون اللي غنختار لو شون الاول هو اي دي بي سي، كليكي فيه دو فوا ها هو كيتزاد. الشون الثاني هو اي دي ارت في الديتاي دو بي سي، دوبل كليك. موراه ديزينياسيون من لا طابل ارتيكل غنكليكي فيها دو فوا. موراه لا كونتيتي داشا كليكي فيها دو فوا، او البي يو اشا البري داشا كليكي فيها دو فوا. داكوغ غنزيد لو شون طو تي في كليكي فيها حتى هي دو فوا. دونك هادو هما لي شون اللي غنحتاج في الاول. دونك عندي الاي دي باردون، دونك عندي 6 ديال لي شون: اي دي بي سي، اي دي ارت من ديتاي دو بي سي، ديزينياسيون من ارتيكل، و كونتيتي داشا من ديتاي دو بي سي، و بري اونيتير داشا من ديتاي دو بي سي، و طو تي في من ديتاي من طابل ارتيكل تي ارتيكل. غادي نسجل لا روكيت. الاسم اللي غنعطيها ار تيري détail détail de BC, détail de bon de commande. Qui marche tout, c'est détail bon de commande. Je clique sur OK.
غنديرو دابا لي كالكول. غيكونوا عندنا 3 ديال لي كولون جداد. نبداو بلا كولون الاولى. غنكليكي اكوتي ديال لو شون تو تي في ا. غنكليكي نحط كورسور ونكليكي باليمين وندير كريي. دونك لو بروميير شون غنسميه ام اور تاكس ام اش تي دو بوين اسباس. دونك اسماء لي شون ديما كتبوهم احسن تكتبوهم ماجيسكول و سون اسباس وبلا لي زاكسون. الوغ شحال كيساوي؟ دونك كيساوي المونطون اور تاكس معروفه يساوي لا كونتيتي مضروبه في البري. دونك كونتيتي هنا هو لو شون كيو تي او. دونك نكتب غير الحروف الاولى ديالو كيو تي او غيطلع ليا. كنختارها بدوبل كليك مضروبه في البي يو داجا. بالنسبه باش ما يوقعناش مشكل في هذاك البروبليم ديال الاروندي. دونك الارقام تيوقع لهم مشكل ديال الاروندي. يعني الماجوراسيون ديال لي شيفر ابري لا فيرغول يعني لي ديسيمال. من الاحسن ان العمليه تكون قبل منها لا فونكسيون روند. اذا نقدر نمسح ونعاود. ما نديرش الكالكول عادي. غنكتب قبل ما ندير العمليه كنكتب لا فونكسيون روند. روند هي اروندي. الوغ روند كتعطي باش تبقى عندنا ديك لا بريسيزيون ديال لي شيفر ابري لا فيرغول. دونك روند فيها جوج ديال لي زارغيمون. نمبر يعني لو نومبر او العمليه اللي غتستعمل. بالنسبه للعمليه هي كونتيتي كتبها الحرف الاول او الحروف الاولى هاي اختاريتها مضروبه في البي يو. دونك كليكي فيها دو فوا. هذا هو لو نومبر بوين فيرغول. لا بريسيزيون يعني شحال هاي بريسيزي لك لي ديسيمال. شحال هاي اروندي لك ديال لا بريسيزيون ديال جوج ارقام بعد الفاصله. نكتب جوج. غنسد لا بارونتيز اي جو كليك سور اوكي. من بعد كنكليكي على انغيستري. غادي نجي لا كولون اللي موراها نكريو عاوتاني شون جديد. نكليكي باليمين كريي. نمشي للجينيراتور ديكسبرسيون. دونك الشون تاني سي ام تي في ا دو بوين اسباس. دونك نفس العمليه نكتب روند. وغادي ندير العمليه هي ام اور تاكس. نكتب غير الحروف الاولى ديالو ام اور تاكس. نختارو اما بدوبل كليك يا اما لا توش طابيلاسيون مضروبه في لو تو تي في ا. اولا نختارو من هنا دوبل كليك من هنا. ها هو تختار. هذا هو لو نومبر بوين فيرغول. لا بريسيزيون غتكون هي جوج. دونك بوين فيرغول جوج. جو كليك سور اوكي. غنزيد عاوتاني نكليكي على انغيستري ونرجع نكريي ان شون جديد. نكليكي باليمين في كولون جديده كريي. نمشي لجينيراتور دو ماكرو ونكتب الاسم ديال لو شون ام تي تي سي دو بوين. نكتب باغ اكزومبل لا فورمول هي لو ام اور تاكس. اختارو بلس ام تي في. double clic et je clique sur OK. هو الام اور تاكس بلس ام تي في. ولكن نسيت واحد العمليه ما درتهاش هي لا فونكسيون روند. نقدر نجي هنا قبل ام اور تاكس ونكتب روند ونختارها. دونك العمليه هي كاينه هنا. دونك كليكي في الاخر ديالها وندير بوين فيرغول باردون 2 et je ferme la parenthèse. Je clique sur OK. إذن روند هي لا فونكسيون اروندي. في الاكسل بحال اللي شفناها في الاكسل سميتها لا فونكسيون اروندي. بالنسبه لاكسس سميتها لا فونكسيون روند. اروندي هي روند بلونغلي. تري بيان. دونك غادي نكليكي على انغيستري اي جو كليك ابري سور لو بوطون اكزيكوتي باش نشوف النتيجه. فوالا كي تشوفوا ها هو الكالكول ها هو داز. هنا ما كاينش لا بريسي ما كاينش ارقام بعد الفاصله حيت باقي ما درتلهمش الفورما ستاندار. غنديرها غتبان جوج ارقام بعد الفاصله. دونك يمكن نديرها هنا ولا ما نديرهاش ولا نخليها في الفورمولار. دونك بحال هنا هي كتشوفوا هنا بحال هاد ليكزامبل هذا ها هو. دونك غادي نمشي المود كرياسيون ونديرها هنا. دونك نبدا بلو شون الاول هو ام اور تاكس. نكليكي عليه وندير اف 4. دونك هنا كنجي لونغلي فورما ونختار باردون لا بروبريتي فورما ندير ستاندار. ندير F4 باش نسدها. نحط عاوتاني كورسور في ام تي في اف 4
فورما نختار ستاندار، ندير F4 باش نسد لا فوي دو بروبريتي، نحط كورسور في الام تي تي سي، كذلك نمشي لفورما ونختار منا ستاندار F4 نسجل، بعد ندير اكزيكوتي. فوالا ها الفورما تسجلت كما شفتوا، فوالا جوج ارقام بعد الفاصله. تري بيان. اذا نزيد حاجه اخرى هنا، ما لي كوموند ما مرتبينش، من الاحسن ترتبهم تنازليا باش تشوف اخر كوموند تبان لك ديما الفوق، يعني من الرقم الكبير يبان هو الفوقاني باتجاه الرقم الصغير. اذا رجع لمود كرياسيون نحط كيرسور بالنسبه للشون اللي غنرتب به تنازليا، يعني لو تري الاي دي بي سي. الا حطيت في لا في لا بروبريتي تري او لو بارامتر تري ديال لو شون اي دي بي سي يدي البون كوموند، الى كليكيت تعطيني اما كرواسون ديكرواسون، نختار ديكرواسون. الوغ دابا من غندير اكزيكوتي غادي نلاحظوا هاهما عطاني لوردر ديكرواسون بالنسبه للشون ديال اي دي بي سي، دونك من اتجاه الكبير، من الرقم الكبير اتجاه الرقم الصغير. تري بيان. غادي نسجل وغادي نفيرمي لو فورمولار. غادي نكليكي دابا غنكري الفورمولار، باردون لي فيرميت روكيت ماشي فورمولار. دابا غنكري له الفورمولار. ديجا عندي انا موديل الفورمولار هو هذا، ديجا صايبتو اللي سميتو ديتاي اس اف ديتاي بي ال. الا كليكيتي على هذا جوج مرات، دونك هذا سي سو فورمولار ديال ديتاي بي ال كي ليستي لي ديتاي ديال بي ال. دابا حنا هذا نفس الموديل اللي كنا صايبينه بالنسبه للبي ال غنصايبوه للبي سي، يعني البوند كوموند. نعاودو نسجلو هاد الفورمولار، سواء نستعمل كوبي كولي، سواء نستعمل الموني فيشي فوق وندير انغيستري سو، او نختار انغيستري لوبجي سو، نكليكي على انغيستري لوبجي سو، من بعد نكليكي على انغيستري سو، هاد البوطون انغيستري سو. اذا هنا الاسم غيبقى اس اف، غادي نحيد هاد كوبي، وهاد ديتاي بي ال غترجع، هاد بي ال غترجع بي سي، غنبدل غير الحرف بي سي. دونك هنا كتخليو باغ ديفو اون طون كو فورمولار، اي جو كليك سور اوكي. صافي هذا راه تسجل بالديتاي بي سي، ولكن هذا راه غير نسخه ديال بوند ديتاي بي ال. اذا هو ديجا تزاد هنا فوق من هنا. اذا خصنا دابا نعاودو هاد الفورمولار هذا، نعاودو نربطوه مع لا روكيت اللي صايبنا دابا اللي سمينا ار ديتاي بي سي. اذا غنفتحو هاد الفورمولار بمود كرياسيون، نمشيو لمود كرياسيون. اول شيء غنبدا بلا ليزون ما بين هاد الفورمولار هذا مع لا روكيت اللي صايبنا دابا اللي سميتها ار ديتاي بي سي. دونك هنا في لو كوان كنكليكي دو فوا اولا كليك ضربه كنديرو بروبريتي دو فورمولار. دونك هنا خصها تكون عندي فورمولار، كنمشيو هنا لونغلي دوني، كنلقاو لا سورس هي ار ديتاي بي ال، غادي نرجعها ار ديتاي بي سي. دونك شونجيت لا روكيت ديال سورس. سي نورمال هنا هادو دي شون ما يعرفهمش، لان هذا ما كاينش في لا روكيت. دونك غادي نبدل الاسماء ديال لي شون، بحال دابا هذا ليتيكيت ديالو اي دي بي ال غترجع اي دي بي سي، هذا لو شون هذا غيرجع اي دي بي سي. دونك غنكليكي فيه، لا فيت بروبريتي ديجا مفتوحه عندي. دونك من الاحسن نمشي لونغلي توت، كاينه نون وكاينه سورس. بالنسبه للسورس هي الاولى غنبدا بها، لا سورس هو اي دي بي سي، كنختارها. نشد هذا الاسم هذا ندير له كوبي كولي، ندير له كوبيي باردون، ونمشي لو نون كليكي عليه باليمين وندير كولي باش ياخذوا نفس الاسم كيما لا سورس، يعني المصدر ديال المعلومه هو اي دي بي سي اللي كاين في لا روكيت ديتاي بي سي، والاسم ديالو غيكون هو نفسه هو اي دي بي سي. لي شون اللي ما تعرفوش عاوتاني هذا ديال كونتيتي. دونك كونتيتي اللي كليكيت فيه، اذا غادي نمشي نفس الشيء بالنسبه لسورس كونترول لي الشون كوريسبوندون ديالو هو كونتيتي اشا، كنختار كونتيتي اشا. غادي ندير بوطون دروا كوبيي، كليكي هنا عاوتاني باليمين في لو نون في لا بروبريتي نون، ندير كولي.
تري بيان. نمشي عاوتاني البري دو فونت، هاد لو شون بري دو فونت هذا تا هو نفس الشيء. سورس دو كونترول غادي ترجع بري بي يو اشا، ندير له عاوتاني بوطون دروا كوبيي، كليكي هنا في لو نون بوطون دروا كولي. تري بيان. غادي نسجل حاجه اخرى عاوتاني هنا لا فونكسيون ان زد اللي كنا حسبنا بها العدد ديال لي شون او عدد ديال لي لين. هنا باقي عاقل على لو شون اي دي بي ال، غادي نرومبلاسيه بايطوال، غنحيدو هادي كامله. اذا لا سانتاكس ايطوال هي اللي افيكاس، يعني il va compter toutes les lignes ديال لا ليست، يعني تو النجمه كتعني هي كلشي، يعني توس. دونك هادي غترجع مكتوبه فيها بون دو كوموند. دونك بلاصه لو تيتر هنا غيرجع بون دو كوموند، كبرها شي شويه فوالا، ونسجلو ونشوفو النتيجه النهائيه. افيشاج مود فورمولير، فوالا دابا هو جاب لي المعلومات ديال ديتاي دو بي سي. دونك هما هادو لي دوني اللي كنتو كتشوفو قبيله، نعاودو نمشيو نقارنو مع الديتاي دو بي سي. ها هو كاين هنا لا روكيت، يعني هما نفسهم الا لاحظتو هما نفسهم، دونك نفس لي كالكول. دونك ها هما اتسيتيرا. غير هنا كاينه لا ليست دي غولونت كنت صايبت هذيك المره. اذا رجعوا الدرس او الفيديو اللي فيها سو فورمولير ديتاي دو بي ال اللي كنا صايبتو من الاول، راه بحالو نفسو اختلافها في الاسماء ديال لي شون والاسماء والاسم ديال لا روكيت. هنا كاين واحد المشكل هنا، هو ان خصني نحيدو، خصني نمنع عليه يكتب هنا في هذا لو شون هذا. اذا هنا كانت مكتوبه 20 او 21 ولا سي با، كانت 20. الا جيت هنا عندي الحق نكتب، شفتوا معايا؟ الا درت انا مسحت هي عطاني الحق نكتب، انا كتبت 22. اذا هذا ما خصوش هاد لو شون هذا غيكون شون فروي، يعني ما عندكش الحق تكتب فيه وغيكون ديزاكتيفي. نفس الشيء بالنسبه للشون دي انا نلغي باشاب باش تشوفوا العمليه. لو شون ديال ديزينياسيون حتى هو بحال دابا درت اسباس، هذا راه غيتبدل من لا الا موديفيتي من هنا راه غيتموديفيا اوتوماتيكمون من لا طابل ارتيكل، وهذا غلط ما خصوش يدار. نفس الشيء انا مسحت هذيك لاسباس. نفس الشيء بالنسبه للشون طوتيفيا، هاد لي شون هادو خصهم يرجعوا فرويي. مازال هذا ستان كالكول، هذا مونطون تاكس مونطون تيفيا مونطون تي سا ما نحتاجش انني نفرويهم باسكو سون دي شون كالكولي. اذا كيفاش غنفرويهم؟ ندير ايشاب باش نلغي، نمشي لافيشاج مود كرياسيون. غادي نوريكم الطريقه سي تري سامبل. غادي نكليكي على الاي دي بي سي، الشون الاول اي دي بي سي، وغنبقى متكي على لا توش كونترول او لا شيفت، بجوجهم كيخدموا من حيث صبعي على شيفت او لا كونترول. كنكليكي على ديزينياسيون حتى هي، كنبقى متكي على دي كونترول، عاوتاني غنمشي نتكي على لو شون طوتيفيا حتى هو غنكليكي فيه. دونك انا سيليكسيونيتهم ثلاثه. اذا من بعد ندير لا توش اف 4 وغنمشي لونغلي دوني. الوغ غنلقى لا بروبريتي فغويي كنبدا بها الاولى، ما تسبقوهاش تخليوها هي الثانيه. فغويي غنديروا لها وي، و اكتيفي يعني ما يتحطش فيها الكورسور. اكتيفي يعني واش يتحط فيها الكورسور ولا لا، غندير نو. دونك يعني ممنوع يتحط فيها الكورسور او البوان دانسيرسيون. ندير اف 4 وندير انغيستري. دابا ملي غنمشي لافيشاج مود فورمولير غادي تلاحظوا معايا ما عنديش الحق هنا نكتبها. انت تنكليكي ما عنديش، انا كنحاول نكليكي ما كيعطينيش. نفس الشيء بالنسبه للطوطي بالنسبه للديزينياسيون، انا كنكليكي ما كيعطيني حتى شي حاجه. الوغ بالنسبه للطوطيفيا حتى هي نفس الشيء. اذا غادي شنو ندير دابا؟ غادي تعقلوا بان هنا راه كنت ديجا انغيستري بعدا. نمشي لمود كرياسيون، كنت ديجا درت واحد ليفينمون في الكونتيتي داشا هذا وفي البري، يعني فيما يتغيروا هادو. الوغ لا درت اف 4 هما بجوج غنسيليكسيونيهم كونترول كونتيتي داشا بي او داشا اف 4. كنت جيت هنا ايفينمون درت واحد الماكرو سميتها ابريماج في ليفينمون ابريماج، درتها اكtualiser، يعني فيما
فين ما تموديفيي يعني بعد ما دير الميزاجور تغيير ديال هاد لي شون غادي اكتواليزي لك لا ليست، يعني غيعاود يغافخيشي لا ليست باش الكالكول ريزولتا د كالكول اللي كاين هنا لتحت هو عندي ديجا هنا كيتبدل تلقائيا. عندكم غير فكره باش فايت درت هذيك المره. مثلا نشوفوا هاد لا كوموند رقم 20 نيت، غادي نبدل لا كونتيتي باغ اكزومبل. هنا كانت شوفوا الكالكول هنا لتحت غيتبدل، هانتوما هنا 18 غادي نردها باغ اكزومبل 20. اون فوا ندير اونطري غادي الكالكول غيتشونجا. دونك ها هو تبدل هنا، لا لاحظتو تبدل هاو 151 نردها 18 كيما كانت اونطري هي رجعت 150. اذا لاكتواليزاسيون د لا ليست علاش؟ لان هذه هي اللي غتعطينا الغافريشيسمون ديال الكالكول، يعني تحديث ديال الكالكول اللي غيكون ديال البون كوموند في الفوق في الفورمولير. من غنبغي اجوتي ان نوفو بون دو كوموند غيبقى يتاكتواليزا تلقائيا. صافي جي تيرميني. بالنسبه لهذا البوطون هذا سوبريمي كنت صايبته بواحد ماكرو اللي كتذكير بوطون سوبريمي ديجا خدام. الا كليكيتي راه غيعطيك هذاك الميساج فوليفو فريمون سوبريمي سيت انغيسترمون. غادي نلغي. دونك جو كليك سور نو جونغيستر. نعاود نمشي لمود كرياسيون كتذكير. اذا غنكليكي في هذا البوطون هذا غادي ندير F4 سميتو الا مشيتو لونغلي توت سميتو بيتا ان سوبر. اذا غنكليكي في ايفينمون سور كليك. كنت صايبتلو الماكرو نمشي لنقاط التتابع ديالها. دونك كنت صايبتو بهاد لا ماكرو هادي ديال نتي كتكليكي هنا باش دونك هذاك الميساج كيتكريا باغ لا فونكسيون بواط ام اس جي. الوغ فونكسيون بواط ام اس جي كيكون فيها ميساج ديالك كيسمو البرومبت كيكون اونتر لي غيومي فوليفو فريمون سوبريمي سيت انغيسترمون. موراها كيكون النوعيه ديال لي بوطون. الوغ بالنسبه للبوطون اللي تيخرج معاه هي وي ولا نو. دونك وي الكود ديالها هي 4 بلس 16 هذا ليكون اللي غتخرج معاه. دونك خرجت ليكون ستوب الكود ديالها هي 16 زائد لو تيتر هو كونفيرماسيون دو سوبريسيون. يعني لو تيتر ديال لا بواط دو ديالوغ اللي كيكون اي بواط دو ديالوغ في اي لوجيسيال كتكون عندها ان تيتر. يعني كيكون هنا بحال اي لوجيسيال كيكون عنده ان تيتر بحال هذا ستان تيتر فين مكتوبه بي دي بروجي عماري هنا ستان تيتر. الا كانت هذا الميساج هذا لا ريبونس ديالو تتساوي وي يعني وي هنا الكود ديالها هي 6 سي ايغال 6 يعني الا كليكيتي على وي. اذا شنو غينفذ لك؟ غينفذ لك واحد اون اكسيون. دونك لاكسيون اللي اختاريت هي افيرتيسمون درت فيها نو لان لما درتيش هادي لاكسيس غيعطيك واحد الميساج ديالو. دونك هذاك الميساج لافيرتيسمون د لاكسيس انا لغيتو بهاد لا فونكسيون بهاد لاكسيون افيرتيسمون اللي فيها لا فالور نو. يعني ما كاينش لي زافيرتيسمون ما يبقاش يخرجوا ديال لاكسيس. موراها كي اكزيكوتي واحد لاكسيون سميتها اكزيكوتي كوموند منو اللي فيها خديت لا كوموند سوبريمي انغيسترومون. من بعد كيدير التحديث ديال هادي باش هادي سوبريمي انغيسترومون هي اللي كتسوبريمي لا لين كامله. موراها كيدير افيشي تو لي انغيسترومون باش كيعاود يحدد التحديث ديال لا ليست او ديال الطابلو اللي انت فاتحو. تري بيان. دونك هنا نسيت ما قلت لكمش ان هاد لا فونكسيون هادي قبل خصك ديرها لا كلوز سي يعني سي هي الاولى. فوس سي كديكلونشي هاد لي زاكسيون. فوس سي الا كان سي كتعرفوا بان كيكون فيها ان كونديسيون شرط هو الا كانت البواط ميساج كتساوي 6 الا كانت كتساوي وي شنو هو الامر اللي غينفذ؟ دونك غينفذ لاكسيون ديال سوبريمي انغيسترومون. من بعد غادي افيشي تو لي انغيسترومون. فوالا تري بيان. هاد لو سو فورمولار غنحتاجو من بعد في ان اوتر فورمولار ديال اجو بوند كوموند اللي غنصايبو من بعد هاد الفيديو هذا. اذا نسجلو هذا. دونك كيما كتشوفوا ها هو كاين كلشي. دونك ديفيت هذا ديجا. بالنسبه خصكم ترجعوا البوند ليفريزون حتى هو خصنا نديزاكتيفيو له هاد لي شون هادو
الا ما نسينا ما درناهمش نديروهم. اذا غنمشيو للفورمولير اس اف ديتاي بي ال، كليك ضروا مود كرياسيون. دونك لو شون لي غنديزاكتيفي و غنفروي كاين الاي دي بي ال، غنكليكي فيه هو الاول، شيفت او لا كونترول ونكليكي على ديزينياسيون. الشون الثاني هو ديزينياسيون، عاوتاني كونترول طو تي في ا، هادو خصهم يتفريو. نديرو اف كادر، نمشيو لدوني، فغويي ندير لها وي، اكتيفي سي نو. نزيد عاوتاني واحد لا موديف نديرها بالنسبه لهادي. المهم هادي صحيحه لا فونكسيون كونت كتكونتي الاي دي بي ال. الا كنتي ما بغيتيش تعيط على شي شون كتحيد هاد الاي دي بي ال، لو شون اي دي بي ال انا حطيت فيه الكرسور انا باش نسيليكسيوني ليكم باش تشوفوه. هذا كنمسحو كندير بلاصتو ايطوال، يعني توت لي لين او تو لي زونجسترمون، كونتي تو لي زونجسترمون، كونترول اس صافي. الا مشيت انغوجيستري افيشاج مود فورمولير، نجربو دابا الا حطينا الكرسور هنا في ديزينياسيون ما كيعطينيش حق نكتب. نفس الشيء بالنسبه لطو تي في ا، نفس الشيء بالنسبه اي دي بي ال. دونك حاولوا ديروا هاد العمليه في البروجي ديالكم. نكتفي بهذا القدر وكنشكركم بزاف. دونك انا نشوفوا الفيديو اللي غنجيبو اللي غنصايب من بعد هو لاجو البون كوموند اللي غيكون شبيه لاجو ديال البون ليفريزون، بحالو غناخذ نفس الموديل وغادي نبقى نبدل غير الاسماء ديال لي شون وبعض لي فورمول او بعض لي ماكرو، وغنزيد دي روكات جدادين. كنشكركم والى الحصه المقبله.